السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض المكتبه دي. لو انت بتشوفنا لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدا. هشرح لك المقاسات بتاعتها لان بقيه الفيديو هيكون شغل بس. المكتبه اللي احنا بنعملها دي العرض بتاعها النهائي 3 متر ونص، الارتفاع بتاعها النهائي 2 متر 30 سم. لو انت عندك نهايه المكتبه حيطه زيي هتبدا تقيس من اول الجنب 3 متر ونص وتشد خيط علام بحيث يكون ده بدايه المكتبه. لو انت عندك الجنب مفتوح ومفيش حيطه فهتعمل خيط بدايه وخيط نهايه على بعد 3 متر ونص. المقاسات اللي انا بكلمك فيها دي هي مقاسات نهائيه. طبعا وانت شغال لو معاك حاجه فيها بيت ليد بترجع قيمه بيت الليد. حددت خيط البدايه بتاعت المكتبه هتبدا تقيس 12 سم وتشد خيط ويكون دي اول علبه في المكتبه والعرض بتاعها 12 سم. بعد ما حددت اول علبه 12 هتسيب فراغ تقريبا 47 سم وتبدا تشد خيط عشان يكون الخيط ده هو بدايه العلبه الثانيه. هتبدا تقيس 12 سم وتشد خيط عشان دي تكون نهايه العلبه الثانيه. العلبه الثانيه دي بتنور ليد من ورا، هي 12 سم بس في نفس الوقت بتنور ليد عشان تكون بنفس عرض العلبه دي. بعد ما بتحدد نهايه العلبه دي بتبدا تسيب فراغ تقريبا 35 سم وتشد خيط ويكون ده بدايه العلبه الثانيه. العلبه دي هيكون العرض بتاعها 20 سم. هتقيس من الخيط اللي انت حددته 20 سم وتشد خيط تاني ويكون ده نهايه العلبه بتاعت الشاشه. طبعا العلبه دي بتنور ليد من الجنب. بعد كده بتسيب فراغ متر 40 متر 40 ده للشاشه وتبدا تشد خط ويكون ده على نهايه المتر 40 وتاخد مقاس للخارج 20 سم للعلبه بتاعت الشاشه وتشد خط بالطول وكده نكون حددنا العلبه بتاعت الشاشه. وتبدا تاخد مقاس من نهايه العلبه ال 20 10 سم للخارج وتشد خيط بالطول ونكون حددنا بدايه المستطيل اللي هنا. تسيب فراغ 40 سم وتبدا تشد خط بالطول وكده نكون حددنا اخر علبه في المكتبه. كده احنا حددنا كل العلامات او المقاسات الطوليه بتاعتنا. ابدا احدد لك المقاسات اللي بالعرض. طبعا في بدايه المكتبه احنا حددنا عمود، العمود ده متقسم علب، وفي نهايه المكتبه حددنا عمود والعمود ده برضو متقسم علب. تقيس من نهايه المكتبه اللي هي 32 تقيس 20 سم لتحت وتشد خيط. طبعا العلبه ال 20 سم دي بتنور ليد من الداخل. تعمل حسابك ان انت تسيب فراغ لقيمه بيت الليد. طبعا العلبه ال 20 دي هتبدا من عند بدايه العمود لحد نهايه العمود اللي هنا، وعند نهايه العمود هتلفها بكيرف او بدوران. حددت العلبه ال 20 بتسيب فراغ 25 سم وتشد خيط بالعرض. تقيس من اول الفراغ ده 20 سم لتحت وتشد خيط بالعرض. العلبه دي بتنور ليد من الظهر. سبت فراغ للشاشه 85 سم وشديت خيط بالعرض. بعد ال 85 سم قست فراغ 20 سم وشديت خيط بالعرض. بعد ال 20 سم قست 10 سم وشديت خيط وعملت علبه 10 سم. سبت فراغ 35 سم وبعد ال 35 سم حددت 10 سم لتحت وحددت اخر علبه في المكتبه. بالنسبه للمنطقه اللي تحت ال 35 سم الفراغ قسمتها كده: علبه 35 فراغ 15، علبه 35 فراغ 15، علبه 35 فراغ 15. اتقسمت كلها بنفس الطريقه. طبعا المكتبه فيها مستويين 2 فقط. المستوى الاول يشمل العمود بالجزء بتاع الشاشه باول علبه من فوق، كل ده مستوى واحد. البروز بتاعه خارج الحيطه النهائي 14 سم. العلبه اللي تحت الشاشه واخر علبه في الشاشه البروز بتاعهم النهائي 18 سم. طبعا هم متصلين او مكملين مع العلبتين الاتنين اللي في نهايه المكتبه. اتمنى تكون الفكره وصلت. صوره المكتبه دي هسيبها لك تحت في صندوق الوصف لو حابب تحملها تنزلها عندك بحيث يكون معاك الصوره تقدر تشتغل عليها. طبعا انا بعتذر لكم، انا كان نفسي اشرح اكتر من كده بس للاسف المكان اللي انا فيه يعني مش مهيأ خالص للشرح او حتى للكلام. يلا نبدأ الفيديو.
الله.